L'équipe واحسن équipe في الدنيا. صباح الخير. ايمن، الله الا ايمن، خو ايمن، شي تصويره، شي تصويره. ماشي دابا، من بعد اخوتي، راه كنشري اخوتي، راه كنشري. حشومه، اصبروا زعما حتى الوقت. لا راه ماشي ايمن، راه اخوه. لا، كيشبه لي. ندوق. اهم حاجة هي انك تقنع راسك بلي هي لذيذة باش تكملها. واعر. كما كتسمعوا السكات، ما كاينش واحد كيهضر. ولا ما كنتش كتجلس مع راسك راه عندك مشكل في حياتك. وبزاف الناس كنقول لهم كنجلس مع راسي كيبداو يضحكوا. المهم، ولكن واحد نص ساعة كنت جالس كنهضر مع الحب ديالي. OK زيجان، طلع les vues. L'équipe واحسن équipe في الدنيا. صباح الخير. اذا رمضان خرج، الله يتقبل بعد منا ومنكم جميع الاعمال الصالحة اللي تعملوا فيه، والله يثبتنا العام كامل ماشي غير في رمضان. وسبحان الله، ما خرج رمضان ما رجعنا الروتين قديم اللي صراحة كيعجبني واللي غادي نعيشكم معايا في هذا الفيديو هذا. بلا ما نطول عليكم اكثر، اجيو تعيشوا معايا الروتين ديال ايمن سبوت في الغربة. اول حاجة نمشيو نطيبو فطور، كنسخنو الطوست شوية. وفاش كنهضروا على فطور في الغربة كنهضروا على البيض. اذا عندنا هنا بيض وواحد المطيشه، 4 البيضات تبارك الله وواحد المطيشه. ودابا غندوقو هادشي اللي طيبناه. الشكل بعدا غنعطيه 10 على 10. اذا بدينا نحسبو من المقلوب غنعطيه 10 على 10، صراحة واعر. غندوقو. اهم حاجة هي انك تقنع راسك بلي هي لذيذة باش تكملها. واعر، واو واو والله الا واعر. ومور ما فطرنا دابا كيبداو الطقوس ديال المكتبة. علاش الطقوس؟ حيت تقريبا كل مرة كنبغي نمشي للمكتبه كنعمل نفس الحاجات. اول حاجة خليكم تشوفوا الفيديو اش نقول. L'équipe وصلنا للمكتبه، كما كتسمعوا السكات، ما كاينش واحد كيهضر. دابا اول حاجة غادي نعملوها، انا miniature خصنا نخدموا عليها. وثاني حاجة بحال اللي من الفيديو اللي فات خصني نزيد نراجع l'anglais، غندوز test هاد السبت ولا الحد. واذا بغيتي جامعه تكون classée مزيان العام الجاي خصني يكون عندي test ديال l'anglais بشي نقطة مزيان. حنا نزيدو نراجعو شوية l'anglais واللي فيها الخير الا تكون. دابا نبداو ب miniature هي الاولى ومن بعد ندوزو l'anglais. صافي هاي miniature ساليتها غنوريها لكم. المهم ما بيهاش، ما عنديش ال souris. اللي كتجي شوية صعيبة. دابا ندوزو للصح l'anglais. L'équipe واخيرا خرجنا. غادي دابا ل 44 دقيقة، واذا حسب لكم سالينا من ال library راه ما ساليناش من ال library، غادي نمشيو نصليو العصر ونعاودو نرجعو عاوتاني لل library. قبل ما نمشي نصلي جاوني شي ال orders، مثلا غنوريكم في التليفون بسهولة. هانتوما كما كتشوفوا هنا كيطلعوا لك orders ديالك ملي كيوصلوك. وقبل ما نجيبوا ال orders غنوريكم واحد الحاجة كنعملها بين الاشواط دائما، بين ال library والدار. دار شنو الدار؟ المهم بين ال library وبين كنمشي لل room غنوريكم شنو كنعمل. اذا كما قلت لكم هادشي بالضبط اللي كنعملو في النهار، كاميرا ولا بلا كاميرا بالضبط. حتى العائلة ملي كيعيطوا لي كيقولوا لي ايمن شنو كاين شي جديد شنو دوزتي، كنجبر ما نعاود حتى هادشي اللي كنعيش ديال بصح، هادشي اللي كنعيش. Bon هادشي اللي كنت كنعيشو قبل رمضان، في رمضان شوية تخربق لي الروتين، ولكن رجعنا من رمضان الحمد لله. دابا شحال داز؟ دابا 3 ايام من رمضان، اليوم النهار الثالث ولا النهار الرابع، ونفس الروتين نفس الروتين. هانتوما كنجلس هنا، اليوم كاينه قايله، الجو مزيان، كناخذ شوية vitamine D وقوت ليا. بعض المرات كنجي هنا كنجلس حتى كديني عين هنا هيد كنعس. بعض المرات عاوتاني كنكون عامل شي بودكاست كنسمعو، و I love my routine. زعما صراحة عجبني الروتين اللي كنعمل. Mais زعما في الاخر الناس في الاخر النهار كنحس براسي عملت شي حاجة، فهمتي؟ كنحس براسي ضيعت وقت بزاف، صراحة ما ضيعتش وقت بزاف، وكنحس راسي productive. اغلبية كنوض كنصلي الفجر، الا كنت ناعس مزيان ما كنرجعش للناس، كنخرج كنجي لهنا واحد ربع ساعة minimum كنجلس بلا تليفون بلا حتى حاجة، كنجلس مع راسي. والا ما كنتش كتجلس مع راسك راه عندك مشكل في حياتك. وبزاف الناس كنقول لهم كنجلس مع راسي كيبداو يضحكوا. المهم كنجلس مع راسي، كنعطي وقت لراسي، كنفكر مع راسي، موراها كنسمع شي بودكاست، وحبذا لو يكون ابراهيم الفقي. كيعجبني انا ابراهيم الفقي، ما كيهمش الصراحة يكون بالعربية ولا ب l'anglais. المهم بودكاست شي حاجة على الصباح مزيان. اما ديك فيديو د motivation في الليل ما كنصحش بهم. كتجي ديك 6:30 7 كنمشي ل activité، كنجلس شوية تما حيت ال library كتفتح حتى 8، كنطيب فطور، كنشري قهوة، كنجي لل library. انا داك النهار كامل تقريبا، نهار كامل حتى المهم حتى كنسالي ال tasks اللي عندي، وهذا ما كان. وهذا الشهر هذا الصراحة كيبان لي خصني نركز اكثر في contenu. شحال باقي لي؟ باقي لي واحد شهرين خصني نعطي l'attaque من contenu بزاف. واخا ما كنحملش الاهداف يكونوا رقمية، ولكن باغي نوصل ل 10 K في هاد الشهرين. صعيبة 10 K في يوتيوب شوية، المهم شوية قاصحة، ولكن غنقدر عليها ان شاء الله. Bon بلا ما نضيعوا الوقت اكثر نمشيو نجيبو orders اللي عندنا ونمشيو نصليو. المهم وصلنا موطا ديال الكويتيات، غنوريكم كيفاش كيخدم هادشي. كيطلع لك واحد الكود 4 6 4 8 6، كيطلع لك هنا واحد الكود، كتدخل كتصور صافي. غنعملوها دابا مع ديك 3 اخرين وموراها نوريكم عاوتاني شنو كنعمل. 6 3 3007، هاي 6 3 3007. كتسكاني الكود، تكليكي هنا، كتحط التليفون ديالك هنايا، كتشبر وهي كتسكاني الاولى الثانية صافي حتى كتعرف على العنوان، تحط الثالثة هي كتشوفها كتسكاني. هادي باش كيعرفوا بلي كوايدي ديالك اللي ما فهمتي ما خديتيش شي واحد. بعض المرات كيوقع مشكل، فهمتي، كيكون بالغلط شي واحد كيدي ديال شي واحد اخر. نشوفوكم دابا في ال room. L'équipe الصراحة وصلنا قبيلتي شوية، ولكن واحد نص ساعة كنت جالس كنهضر مع الحب ديالي والعشق ديالي اللي جابني لهاد الدنيا هادي اللي هي الوالدة ديالي. على اللي بغيت نقول لكم بعض المرات ما تخليوش الاهداف ديالكم تنسيكم اصلا علاش بديتو، فهمتي؟ يعني هذوك ملي كتعطيهم وقتهم ماشي كتضيع وقتك، راه كتعطيهم وقتهم. وشوفوا فيا ما ديوش على هاد الروينه هادي، حيت بيت سبق لنا فيه شهر ولا شهرين maximum، ما صافي داكشي في الاول العام كنا بغينا نزوقوه، بغينا فهمتوا نتوما شفتوا الفيديو الاول ماشي هو هذا. دابا هنا غنشرح لكم شنو وقع. كتشوفوا دابا هادي وصلنا واحد order بالغلط وحنا حسبنا ديالنا وبقينا كنلصقوا فيه، وال order ديالنا اللي وصل راه هو هنا. المهم اذا شي واحد كيشوفني من هذه الجامعة كنطلب هذه وما وصلاتوش، راه هي عندنا، يجي يدوز عندي ال room ساعة ديالنا. راه دازت عليها دابا شي 3 شهور ولا اكثر. دابا غادي نصليو. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن. l'équipe غنرجعوا ال library، ولكن قبل غنجيو نديو ارطومه د الماء كالعاده. هاد خونا هذا اصلا حفظني، كنجي كنديو من عنده الماء.这个多少钱؟ 3块。 5 块، 5 块 هي 3 3 块. غنوريكم عاوتاني كيفاش كتخلصوا في la Chine. الصراحة هادي كلشي عارفه. كتكتب 3 طق confirme دازت. OK، 再见. طلع لي في يلا فحالك. نمشيو دابا عاوتاني للمكتبه، ما بقاش فيها بزاف حيت في الليل خصني نمشي لواحد المول. نديكم معايا ولا ما نديكمش معايا؟ خلوني نفكر. صافي نديكم معايا، يلا نمشيو مع المول، واحد المول مزيان هنايا في نانشانغ، خصني نشوف تما شي الحاجات، نديكم معايا تشوفوا. نمشيو دابا نكملو الشغل ديالنا. نتوما كيما تشوفو السكات في المكتب، السكات. 你说 hello。 اليوم ماشي اليوم. لا شوف، ها هو يصور لي. قول لهم بعدا مصعب فوقاش عرفتيني مصعب؟ في cinquième. ال cinquième. في cinquième، سبحان الله غنطيحوا في نفس الدولة وفي نفس المدينة وقرابين من بعضينا. صافي. لا قلت لي. باقي الدراري حاشماني من الكاميرا. هاكم مصعب طالبه في الشينوا لمدة. الدراري كلينا، دابا نمشيو واحد المول نشوفو شنو كاين. المهم خليكم معنا. l'équipe وصلنا للموطع ديال المولات، انا نصور لكم هنا كاين night market، فهمت، كيبيعو فيه الماكلة وداكشي. تمشي لزارا نشوف les parfums اللي عندهم، غناخذ شي وحده ولا المهم نشوف شي وحده لا عجبتني. ما كتحل، لا ما كنجلسش قدام انا صاحبي، لا صاحبي، لا صاحبي. إيه، بسم الله، الله اكبر. اييه ان شاء الله العقبة نشي وحده ياك اخاي مصطفى. ان شاء الله، علاش؟ ان شاء الله. سهل اخويا. شي شيفور. ان شاء الله جات معايا ولا ما جاتش معايا الناس؟ والله الا جات معايا اخوتي ما بغيتش نخرج. صراحة عجبني بزاف الشكل ديال المولات اللي كاينين هنا. دابا انا غير في مدينة صغيرة، غير في مدينة صغيرة، ولكن الشكل ديال المولات. هانتوما الصالون ديال البارفان. شي مزيان. اشهار فابور، اشهار فابور. ماشي؟ اوه واه. حنا وصلنا لزارا، ومن الحوايج نشوفهم من بعد، الحوايج نشوفو العطور اللي عندهم تما. كيعجبني زارا ملي كتدخل ديك الجو ديال المهل واعر. ما عرفتش نشرح لكم حق، ملي كتدخل لزارا كتعرف راسك دخلتي لزارا، كتدخل شي محل شي brand اخر عرفتي كتعرف راسك دخلتي لديك ال brand، عندهم ال vibe ديالو، فهمتي. هذا مثلا الديوان اللي كيستعملوا، هذا اللون ديال الحائط، فهمتي، داكشي كيفاش محطوط، كلشي محطوط باش عقلك ملي كيدخل كيتبرمج. اول حاجة راك دخلتي لزارا، وزارا معروفة بالقصة ديالها، فهمتي، باش كيخليوك انك. ماشي كتشري produit، كتشري قصه، فهمت؟ وهادشي الصراحة اللي كي attirer في brand store. دابا العطور هما كاينين كاملين. انا بغيت هادي صراحه، ولكن بغيت العود، vibrant leather عود. نشم الريحة ديالها. ما عجبتنيش الصراحه. واش كيما كتمشي تختار شي عطور، نيفك ما كتبقاش تشم به والو. For him. Oh. اول وحده زوينه، عندك هادي، عندك الاولى، الثانية ما عجبتنيش. مصاب. واه، والله تا واعر. واه، كاينه هادي وكاينه ال gold. كلع على راسك اخويا مصعب. ايمن، الله الا ايمن، خو ايمن شي تصويره. لا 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 خويا، لا. خويا ايمن شي تصويره. bodyguard، bodyguard، فين بودي جارد؟ عافاك خويا شي تصويره، الله يسهل. تصويره اخو. شي تصويره. ماشي دابا، من بعد اخوتي، راه كنشري اخوتي، راه كنشري. حشومه، اصبروا زعما حتى الوقت. غير دير معانا. اللي شاف في يوتيوب وقال زعما متواضع. عرفتي ديك انا ناخذ واحد. هذه عامر، هذه عامر. فيه جوج. غادي ناخذ وحده silver وحده gold. شي واحد كيكون كيقلب بحال هكا كيدير. وفين؟ ورا شافو، ورا شافو. لا راه ماشي ايمن، راه اخوه. لا لا. لا لا لا، كيشبه لي. جاي شوف تصور معاه ولا غادي نجبد انا. صافي، حتى مبقينا شي كنشمو. دابا قررنا اننا ناخذ هاد البواطه، فيها جوج، فيها Zara silver، Zara men silver و Zara men gold. وملي كنجي اي محل، اي brand زعما معروف وديك الشيء، كتجي نشوف qualité ديال الثوب، ها qualité الثوب كتعطيك الخبر، فهمتي؟ شوف ديال القمايج، ديال اي حاجه، qualité الثوب كتعطيك الخبر. صافي، سي مع دابا الصيف داخل، خصنا نتقداو حوايج ديال الصيف. شوف شوف شوف، شي Zara عندهم واعر صراحه. خوتي بلاتينا كاين الصداع، صبروا خوتي، خلينا داكشي اللي جينا عليه. دابا غادي نقول لكم كان هذا الفيديو ديالنا، ما تنساوش تابوناو، تبارطاجيو وتعملوا like، تخليو لي كومونتيرات ديالكم مزيونين. حتى كنظن دابا عرفتوا الروتين ديالي ديال دائما. الصراحة ماشي دائما كنجي للمول، ولكن راه تقريبا داكشي اللي كنعملو في الصباح راه هو اللي كنعمل دائما. عطيني الا خلعتني. المهم كان هذا الفيديو ديالنا، ما تنساوش تابوناو، تبارطاجيو وتعملوا like، وكومونتيرات ديالكم مزيونين تخليهم لتحت. كالعادة دابا نقول لكم صح الله.